ايش اول حاجة لفت نظرك في وجدان؟ انا يا عندما شوف دخلت؟ غادي نقولها لك بواحد الطريقة تاع نكتة، بصح شاولا فهمني. انا يا نهار اللي تحلت الحدود ça y est، حسبت روحي مت والقيامه قامت ورب العالمين دخلني الجنة. قعدت نحوس على الملائكة، كي نلقى الشجرة ندور نقول بالك هنا غادي نلقى عمر بن الخطاب، بالك هنا غادي نلقى ابو بكر الصديق، parce que ça y est انا قلت ça y est القيامة قامت ودرت الخير في حياتي وربي دخلني الجنة. قعدت نحوس على عمر بن الخطاب، تو ولاو صحاب وجده يقولوا لي شكاين، نقول لهم وراه عمر بن الخطاب، يقولوا لي عمر بن الخطاب واش راك في عقلك؟ نقول لهم علاه مانيش في الجنة؟ يقولوا لي لا هذه غير وجده، راك عادة في الدنيا. شك يا ما راني عادة في الدنيا، انا حسبت القيامة قامت وربي دخلني الجنة. قعدت نحوس على ابو بكر الصديق في وجده، قعدت نحوس على رسول الله وعمر بن الخطاب. وراهم يا جماعة؟ ندخل ال marché نسقسي الناس، جماعة ورا عمر بن الخطاب باغي نشوفه نسلم عليه، انا مسلم. حسبوني مهبول، حسبوني مهبول. كيقولوا لي شوف ابو بكر الصديق والسي محمد راك في عقلك؟ نقول لهم علاه مانيش في الجنة؟ يقولوا لي لا هذه غير وجده، شوالا وجده. نقول لهم انا والله العظيم انا حسبت ça y est القيامة قامت ورب العالمين دخلني الجنة. اخي لو سمحت اسكت شوية. الله يرحم والديك، بس اسكت دقيقة بس يرجع لي النفس. الله يرحم والديك يا سفيان. بصح كي عاود وليت لبلادي لقيت ابا لهب هو وتبون، لقيت ابا لهب وحمالة الحطبي، لقيت حمالة الحطبي. تاع شكون حمالة الحطبي؟ هذيك اللي قاعدة تهضر على تبون وتقول لك تحيا تبون. حمالة الحطبي في جيدها حبل من مسادي، ساكنة في الجزائر. هيا ما تعاودش تقول لي غندخل السبيطار تاني. على سلامتك، على سلامتك. لحظة يا سفيان، لحظة، خليني افهم انت يعني ليلة ما دخلت انت وجدة وشفت عالم غير العالم، انت حلمت فعلا ولا فكرت هكذا احلام يقظة؟ انا يا شوف، انا يا غادي نقولها لك، قلت لك بكل صراحة، انا حسبت القيامة قامت وصاي يوم القيامة ورب العالمين حبس الدنيا وصرى الحساب والعقاب وربي جزاني parce que انني مسلم ودخلني الجنة. ندور في وجده ونحوس على ابو بكر الصديق. ça y est نسيت البنان ونسيت الدلاع ونسيت ال noix de cajou، قعدت نحوس على ابو بكر الصديق وراه باغي نشوفه يا جماعة. تو ولاو الوجاده يقولوا لي واش كوكاو العوج، كوكاو العوج يا سفيان، كاوكاو العوج. عقل عليها الكاوكاو العوج. ما تضحكوش بزاف ياسر parce que راه شوية مريض. هلكتيني انا، راه هلكتيني، ما قدرتش نسوق باقي انا حيدت من انا وليت وين ما نلقى كاس شجرة نقول ça y est هنا غادي نلقى عمر بن الخطاب راكز عليها مجمع. نعاود نتمشى شوية نشوف نخله نقول هنا غادي نلقى عمر بن الخطاب مجمع راكز، ندير هكا ما كانش. تو وليت نسقسي في الناس، جماعة باغي نسقسيكم ما شفتوش عمر بن الخطاب par hasard؟ par hasard، par hasard ما شفتوش عمر بن الخطاب par hasard؟ يقولوا لي راك مسطي ولا راك في عقلك؟ بصراحة خليني أسألك سؤال بس جاوب بصراحة. تفضل. أنت من ضمن الذين التقطوا صور تذكارية مع الدلاح ولا لا؟ ودي غير صور. أنا نقول لك نحوس على عمر بن الخطاب وأنت تقول لي صور. أنا نقول لك حاسب روحي راني في الجنة وأنت تقول لي صور. طيب، كم قعدت في هذه الجنة غير قبل ان وجده، يطرد هذه قبل غير ان يطرد؟ وجده، هذه غير وجده. انا لو كان رحت لكازا ورحت ذاك الوقت لطنجه والرباط، لا سنجي مهبول. البرزخ، البرزخ. الفردوس. لا، صاي. الفردوس البرزخ. الأعلى. البرزخ direct، البرزخ direct. ça y est، على بالك ما نولي نحوس على رسول الله، خاص نولي نقول راني في المقام المحمود. لو كان رحت لكازابلانكا، المقام المحمود. طيب، ايش كان شعورك بعد ما صحيت من الحلم الجميل هذا ولقيت نفسك في الجزائر؟ يا ودي، انا عرفت باللي ça y est، عاود ربي ردني لجهنم، عاود رب العالمين ردني للحقيقة، ردني إلى عند أبو لهب. لجهنم. الى عند ابو لهب. عاود ردني عند حمالة الحطب في جيبها حبل من مسد. يا ربي، يا الله من هذا الرجل من يا جماعة. وجده كي دخلت عاود الجزائر. انشفعوا لك سفيان، والله تنشفع لك انا بعدا، وحق الله من الشفاعة يا رب. وجده كي عاود وليت الجزائر، الاولى اللي شفتها في الجزائر حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. يا ياسر، اهدر اهدر مع سفيان، اهدر معاه شوي، اهدر اهدر. بالحق سفيان، انا سمعت واحد السيد جزائري يقول انه شاف في المطار بان المطار كله مملوء بالمغاربه. هو كيدعي الحكومة الجزائرية باش تحبس يدخلوا المغاربه. بالحق هو قال لك شاف بعينيه المطار عامر بالمغاربه، قال المغاربة جايين، قال لك داخلين الجزائر. هذه واش من عام؟ 88؟ لا، راك هضر عليها. واش من عام هذه؟ يقول لي وانا نجاوب. والله الا كيقول غير مؤخرا، قال لك غير مؤخرا، قال لك ولا هو في المطار يبانوا له غير المغاربة داخلين بالسيكان، والسيكان ديالهم عامرين بالحشيش وداخلين في المطار، بان المطار الدنيا هانيه، تدخل عاودي ما ديرش عليهم. هكا يكون فيها. احنا راه قادبتنا فوبيا، فوبيا. يا سفيان، يا سفيان، سفيان. تفضل. سفيان، ما رايك نلتقي انا وانت في المغرب يا اخي؟ ها بس انا خصك دير لي الابره قبل ما نروح. ايش اعمل لك؟ ابره؟ دير لي shot، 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 shot. يعني؟ يا سكرني، سكرني، سكرني. تعمل له تنويم. دير لي تنويم، خصك دير لي تنويم باش ليش؟ غير ليش؟ بشوية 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 عقلي يتقبل. يا خاطر لو كان تديني direct غادي نولي لك هبيل. خاصك غير بشوية وما تدينيش direct لكازا، خاصك تديني غير بشويه، تديني عند هذوك المناطق بشوية باش عقلي يستوعب، عقلي يتقبل، خاطش غادي لو كان تديني direct لهاد البلايص عقلي غادي يصرى له un choc émotionnel. ايوه، صدمة صدمه. صدمة صدمه. طيب، انا اتمنى ان انا القاك في المغرب، والله العظيم ادوز انا وانت رحله. والله ماذا بيا، غير تبون قطع علينا هاد الحدود، الله يقطع عليها الجنه. يا اخي نشوف لك حل، اكيد بيشوفوا لك المغاربة حل يا يدخلوك. ودي وين، ما نقدوش نروحوا، كل شيء قطعوا علينا، الله يقطع عليهم بيبان الخير. انت اذا لا والله، والله اخي سفيان، سفيان، امثالك والله المغرب ما عمرو يتقطع عليهم، قسما بالله الى المغرب. كي دير ما تباتش، انا كيما par exemple دروك راني في وهران، كي غادي ندير ندخل؟ ما عنديش كل شيء له مقطوع. أنا سمعت إنك في فرنسا، قالوا في فرنسا انت. يا ود فرنسا، واش من فرنسا هذه تاعهم هذه؟ هما شوف، هما دايرين هكا هما. البارح كنت نهضر في واحد ال live ونشوف les commentaires: انت مروكي ماشي جزائري، انت مروكي ماشي جزائري. تشوف tellement ماشي مثقفين، يبغي toujours يلصق لك هذيك التهمه. يا ماشي أخي اسمع، يجي اسمع، اسمع. ماشي يجي يناقشك على الافكار تاعك، ما يجيش يناقشك على الافكار تاعك، يجيك شغل يتهمك. انت مروكي. ايا كي تقول له انا ماشي مروكي، انت راك ساكن في فرنسا. ايا كي تقول له انا ماشي ساكن في فرنسا، انت راك عايش في الانجليز. ايا وكان تقول له ما عايش في الانجليز، انت عامل المخزن. Toujours يبغي يلقى هذيك السبه خلاص اسمع. باش اسمع. يلصق اسمع. لك اسمع. تهمه. اسمع اسمع، انا عندي لك عرض انه في شهر 9 تيجي معي المغرب، ولن نظهر صورتك، والله لن نظهر صورتك عشان تعرف ترجع. اخليك كذا خلف الكواليس وتكون تطلع معي بالصوت واعمل لك لفه في المغرب كلها، تخيل كلها، اوديك من طنجه تسمى راك باغي تسطيني هنايا، راك باغي تسطيني. يا اخي والله اريحك اريحك، خليك ترتاح. ها ودي السي اسعد، انا عينيا مازال فيهم الغبرة والتراب تاع الجزائر. انا عينيا راه فيهم الغبرة والتراب. دروك غادي تبدا توري لي الشوارع نقية تاع المغرب، انا غادي تشوكيني. لا لا لا. انا عينيا عندنا مازال عندنا فيهم الغبرة ال cireur والتراب. سفيان، عندنا ال cireur يمسح الصباط، يمسح العينين، يمسح الراس، عندنا ال cireur يدير كل شيء، اقسم لك بالله. عاش. انتم انا سمعت إذن جزائري يقول ما يا سفيان، انا اعتبرك مسحور، هو هذا السحر المغربي، خلاص انت خالص خالص. شوف. رسمي. انا يا شوف ممتن ممتن ومعترف وانسان مديون للمغرب على كل شيء اللي قدمه، وراني الله. قلتها لكم يا خوتي المغاربه، راني نقولها لكم من هذا المنبر: ما ديروش على هادو اللي ماشي مربيين ويطيحوا كل شيء، هادو ما يمثلوناش احنا الجزائريين. باسمي وباسم كل الاحرار، اقسم لكم بالله العلي العظيم مديونين للخير نتاعكم اللي قدمتوه لنا، ومعترفين بالخير اللي قدمتوه لنا. واي حاجة دارها هاد الذباب الالكتروني بالطياحه وبهذاك السب والشتم، سامحونا. وهنا اختم هذا ال live بعد معاناة شديدة مع الكحه. الله يسامحك يا سفيان، انا ما ادري منين طلعت لي انت، والله لم اضحك في حياتي كهذه الضحكة اليوم. خلاص يعني انك رايت نفسك قامت القيامة وربي انت انا اللي راني نضحكك، بصح انا تاع شكون اللي راه يضحكني؟ المسائل نتاوعنا، المسؤولين، الوزراء نتاوعنا. نسال الله ان يسهل. انا الوزراء نتاوعنا والبهلوان نتاع تبون هما اللي راهم يضحكوني. الى اللقاء يا شباب، الى اللقاء، الى اللقاء. أنا السلام السلام، بارك الله فيك السي اسعد، بارك الله فيك.